مرحبا شباب، هيدي وصبايا. هيدا الفيديو اللي سألني شو من العملات اللي رايحين على الانهيار وحتى لا مراحل الإفلاس النهائي. للأسف شوفوا معي هيدي العملة، هي اللي هي إحدى العملات من سلسلة عملات رايحة على الإضمحلال الانهياري في وضع الخيار. شو الاندحاشي. فاذا هيدا الفيديو مش نصيحة مالية ولا استثمارية، على طول تعملوا بحثكم الخاص، العملات الرقمية عالم جدا خطير، ممكن تربحوا بس ممكن تخسروا كل مصرياتكم للأسف الشديد. ولا يخبركم هذا الشيء أي أحد من المحللين الذين تسمعون لهم في ساعات خلال النهار وخلال الليل قبل أن تناموا. بعضكم لا يستطيع النوم لأنه فقط يشاهد عدة فيديوهات ليس لها أي معنى خلال الليل، فيقلق للصباح حتى الساعة 6 صباحا عند صياح الديك. وأهلا وسهلا فيكم في هذه الحلقة الجديدة. عملة ميرا، للأسف مع احترامنا لكل البنات اللي اسمهم ميرا، هاي عملة ما خاصة فيكم، ما فيها مصاري. هاي العملة تحركاتها مثل واحد مريض بالقلب عم بيموت. للأسف شوفوا هالتلاعب، هيدا كله تفنيص واحتيال ما إنه لازمة بالمرة. العملة للأسف ميرا مشروعة تعتير، وللأسف هيدي العملة اللي معه إياها يظهر منها بأسرع وقت ممكن، يطلع يخلص منها، ما إلها مستقبل بالمرة. عملة ميرا ما إلها مستقبل بالمرة، بدكن تنسوها وتريحوا ضميرها. فإذا إن شاء الله بتكونوا استفدتوا من الفيديو. ما في زوم نحكي كتير عن ميرا لأنه ما إلها محل عنا بالعشيرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.